السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أيها الإخوة والأخوات مع فيديو جديد مع أخوكم عبد اللطيف. أعتذر أنني ما درتش اللايف ديال البارح لظروف كتعرفوها كاملين. الأخ جوكر كان مطلع على البارح في الفيديو ديالو فتعطل شوية، فقلنا خلاص ماشي مشكل، يعني اللي دار فينا لايف ولا فيديو ماشي مشكل، راه في الكفاية. ف عشنا كاملين هذاك الوقت الممتع مع الأخ الجوكر، الله يشافيه ويعافيه. تحياتي لكم خوتي كاملين، ما تنساوش ديروا لنا اللايك لهذا الفيديو. بالنسبه للناس اللي ما تيعرفوش هذه القناه اول مره كيطيحوا فيها، كنتمنى انكم تشتركوا معنا حتى تكبروا تكبروا هذه القناه وهذه العائله ديال المغربي في النرويج اللي حنا غاديين الحمد لله بفضل الله سبحانه وتعالى، وكذلك بفضل الناس المشتركين الجدد راه غاداو كتطلع، وحتى القدام الله يجازيهم بخير لانهم هم من ساهموا في يعني وصول هذه القناه لحد الساعه 20,000، وغادا ان شاء الله الى الامام بفضل البرامج او المواضيع اللي كنديروها. كتعرفوا كاملين بان عندنا مواضيع هادفه اللي كنحطوها، وكذلك مره كنعقبوا وكنحللوا بعض الامور اللي كتوقع كذلك في الساحه المغربيه، واللي كتكون عباره على موضوع ديال راي عام. اذا اليوم غنتكلموا على السيده اورغانزا. والله العظيم انا بالنسبه لي الى ضربت السيده اورغانزا، ضربت الزروالي في مقتل، ضربته في مقتل رصاصه قاتله من طلعت البارح امام الجميع، امام العديد من مواقع يعني اللي هي معروفه على الساحه، اللي بحال مثلا صات تي في، بحال ملي كتطلع امام الجميع وكتحكي على الموضوع ديالها مع الزروالي وكتكلم بكل شفافيه وبكل منطق، يعني منطق كلام، وكتقول الصراحه اللي كاينه، لان حنا عودتنا على انها كتكون صريحه وما كتعاطاش هي في اليوتيوب، والدليل هو ان حتى واحد ما شاد عليها شي حاجه نهائيا. وثاني شيء وهو كانت كتتكلم بكل بساطه وتحكي وكانها كتعاود لنا واحد القصه ديال شي حاجه وقعت لها، يعني وهي جايه في الطريق. هذاك الشيء كان متسلسل الكلام ديالها، يعني كيبان حتى على يعني اي واحد غادي يسمع لهاد السيده وهي كتكلم، يعني وقع الكلام ديالها كي يسترسل ويرسل وكيدخل العقل بطريقه سهله، طريقه يعني مبسطه باش الجميع يفهم المشكل ديالها مع الزروالي. تكلمات مع الناس وحكات لهم من الاول حتى الاخر تقريبا، لان في الاخر ما خلاوهاش تكمل الموضوع لان طال يعني الفيديو كان طويل شويه، فبالنسبه لهم ما عندهمش الوقت بزاف انهم يتابعوا القصه من الاول حتى الاخر، فقالوا لها عافاك اختصري شنو كتطلبي الى اخره. فكان مطلوبها فقط هو انها تاخذ حقها وان ينصفها القضاء المغربي، هذه السيده اللي كتكلم هي ضحيه مواقع التواصل الاجتماعي، ضحيه لانها ارادت يوما ما انها تدعم واحد العائله اللي فيها واحد البنت اللي هي كانت قاصر انذاك، وقالت هاد البنت كتعرض لهذا الهجوم وهذا السب والشتم وكذا، ويعني انا بالنسبه لي كان عباره على فيلم ادسنسي، فيلم ادسنسي بمعنى الكلمه، لربح الاموال، لا من جهه هي ولا من جهه با ولا من جهه امها. منين تيكون الفيلم كتعرفوا بان جميع الافلام كتكون واحد البدايه وكتكون واحد النهايه، ولكن ما بين البدايه والنهايه ما كنعرفوش شنو توقع. كتقدر توقع حوادث في التصوير. هذا نتكلم لكم اون جينيرال على الافلام، غادي نتكلم لكم على الافلام الهوليووديه مثلا اللي هي اغلى افلام في العالم، او لا البوليووديه ما كيهمناش. تيبدا التصوير من ا وتيسالي في زد، ياك ما بين ا وزد كاين بزاف ديال المشاكل اللي كتوقع، كطيح بولا، كتكون شي حاجه غادا لواحد البلاصه كتحول الاتجاه ديالها كتمشي لبلاصه اخرى، الناس كاين اللي كيموت، كاين اللي كيتجرح، كاين اللي كتوقع ليه حوادث خطيره، فكتوقع بزاف ديال الامور في هذيك الفتره ديال التصوير. حنا عندنا واحد المشهد اللي هو يشابه
هاد الفيلم اللي كيتصور اللي هو هوليوودي ولا بوليوودي، غير هذا عوض يكون فيلم هوليوودي يعني بمعنى الكلمه، يعني فيلم كيضحكوا به على الدقون، كيضحكوا به على المغاربه وكيكلفوا به الناس وكيجرجروهم بهم. فانت كتبقى يعني انت ولا انت كتبقى متبع هذا الفيلم اللي هو ديال هاد الناس هادو اللي كنتكلم عليهم دابا. ف احتمال ان البدايه كانت عباره على اجي نطلعوا الادسنس على الناس في هذا اليوتيوب. فمن بعد وقعت امور وتدخلات اللي غيرت المسار ديال هذيك القصه اللي كانت محطوطه وغادي تتبع الادوار ديالها. ولكن شاءت الاقدار ان داك الشيء تغير، وناض مشكل مع الام وتفاقم الموضوع لان دخلوا ناس وكذا. جات هذه السيده اللي هي اورغانزا، شافت هذه البنت هذه بانها تعاني الويلات من بعض القنوات، من بعض الناس، من رئيس هذه الجمعيه الملكيه يعني اللي هي مكذوبه ولا كاذبه ولا ما كايناش اصلا. فقالت غنساعد هذه البنت هذه لانها قاصر، وهذه كتعرفوا الام دائما تيكون عندها ضعف عند الاولاد ديالها، فاعتبرت هذه البنت بحال بنتها وبدات كتدعمها وبدات وشافت هذه الخينا بانه كان جبارا على هذه البنت، وهو من ساهم في ادخال هذا الاب للسجن. وكتشوف وكتعرفوا بان ذاك الفيديو المشهور اللي خرج فيه وتيقول فيه الله اكبر الله اكبر الله اكبر، وكانه حرر فلسطين او حرر بضعه من فلسطين اللي هي غزه مثلا. الله يحفظ هاد الناس هادو، الله ينصرهم، الناس ديال خوتنا وحبابنا اللي في غزه. اذا هاد السيده هادي الغلط اللي دارت هو انها جات دافعت على واحد البنت مغربيه قاصر اللي كانت تعاني الويلات من بعض القنوات. هذا هو المشكل اللي دارت. ساعدتهم ماديا معنويا لا يهمنا مساعده، عندها الحق تساعد مادام هذيك فلوسها وعارفه المصدر ديالها، لان غادي تسال على المصدر ديال الفلوس، غادي تجيب تقول هذا فلوسي، المداخيل ديالي جبتهم من البنكه ديالي وعطيتهم لهذوك الناس. يعني هنا انت كتبرع راسك، كتعطي الفلوس لمن ما بغيتي، ماشي مشكل مادام هذاك الانسان ماشي شي واحد اللي هو كاين في شي تنظيم مثلا اللي هو خطير على البلاد ولا على العباد، ما عندك حتى شي اشكال، لان ما كدير الاحسان عمومي لا والو. اذا الموضوع انتهى هنايا، ما بقى حتى شي واحد عنده الحق يتدخل فيك. ولكن ناضت واحد الحرب على هذه السيده، وعلاش تساعدي وعلاش ديري. منين هي شافت هذا الشيء كامل قالت هاد خينا هذا وهاد المشاكل اللي دار كامله خاصنا نرفعوا عليه شكايه. يعني اتجهت للحق، وما هو الحق؟ الحق هو القانون والقضاء. مشيتي للقضاء ودرتي ما يجب على كل مغربي انه يدير، ولا كيحس راسو بانه اتهان او لا تخاد ليه الحق ديالو ولا تنصب عليه ولا شي حاجه. المهم منين دارتي هذا الشيء كامل تم الهجوم عليها بشكايات كيديه. غادي دار عليها شكايات كيديه، غادي تقال عليها هذاك الشيء اللي ما كاينش فيها. كيف العاده طبيعه الحال ملي كيوصلوا شي حاجه خصهم يقولوا عليك شي حاجه اللي ما كايناش. غادي تقال على الزوج ديالها الذي لم نراه قط، او البثه لم نراه قط، ما عمرناش شناه، ما كاينش في اليوتيوب، ما عندوش قناه، ما كيطلعش، ما كيتكلمش، كيتكلم معها بعض المرات كنسمعوا الصوت ديالو فقط ولكن ما كنشوفوش. فغتقال عليها شي حوايج اللي ما كايناش، غيطلعوا شي ناس مخلصينهم باش انهم يقولوا شي حوايج اللي هي ما كايناش، اللي هما الان متورطون في ايطاليا وفي فرنسا كذلك. هاد السيده هادي مشات للقضاء وطلبات الحق ديالها، كتلقى راسها بانها هي اللي متابعه، وكل هذيك الشكايات اللي دارتها مشات للحفظ بقدره قادر. علاش؟ ما عرفتش انا هنا، ما فهمتش انا هذا الموضوع. انا كنتمنى ان هذه السيده توصل لاعلى سلطه، يعني تنتكلم على اعلى سلطه مثلا المدير ديال الامن الوطني ولا شي حاجه بحال هكا، باش تحكي ليه الموضوع ديالها وتبين هاد الخروقات اللي دار هاد السيد، وكذلك يتفضحوا هادو اللي كيغطيو على هاد السيد وتيخبيو ليه الشكايات ديالو. لان هاد الامور ما خصناش نسكتوا عليها. نحن كمغاربه عايشين في دوله الحق والقانون، ما خصناش نسكتوا على هاد الامور نهائيا، لان هذا اللي كيخبي هاد الشكايات وتحيد الاقراص وكذا وكذا، هذا يجب سجنه لمده طويله، لانه لا يمثل المغاربه، هذا خائن للوطن. علاش؟ حيت حيد واحد الدليل وخباه مثلا، ولا لاح واحد الشكايه ولا شي حاجه، هذا هو الاسم ديالو، ما عندوش اسم اخر. وانا كنتحمل المسؤوليه ديال الكلام ديالي. اللي كيدير هذا الفعل يستحق السجن والطرد، وما يكونش عنده حتى شي تقاعد، لانه يتلاعب بمصير الناس، كيتلاعب بمصير الناس لشخص اخر.
لانه عطاه شي حاجه ولا عنده معاه شي حساب ولا المهم دبر راسو. وهذه الامور لا يجب علينا ان نسكت عليها، ما خصناش نسكتوا عليها، خصنا نبقاو نتكلموا على هذه الامور حتى يدار واحد التحقيق في هذه الامور هذه وتعرف شكون هذا الخينا اللي كيدير هذا الشيء. يعني واحد السيده مظلومه، حنا كنقولوا عندنا بلد الحق والقانون وكنهزوا كنقولوا وجهنا مرفوع وحنا فرحانين. ومنين كتجي السيده كتطلب الحق ديالها، الحق ديالها كيتخبى ما كيبانش كيغبر، بينما هذاك اللي كتطلب منه الحق اللي هو كنا عارفينه بانه غارق وهارب من العداله لان عليه حكم ومبحوث عليه، كنلقاو بقدره قادر الشكايه ديالو هي اللي كتتفاعل ويتم يعني اخذ واحد الكفاله من عند هذه السيده. ما فهمناش هاد الامور، ما فهمناهاش حنا. خاص يطلع شي واحد اللي كيفهم في القانون باش يفهمنا هذا الشيء ويقول لنا واش هذا الشيء صحيح ولا غلط، حيت حنا منطقيا بالعقل اللي عطانا الله سبحانه وتعالى وبهذاك شويه ديال الفهم اللي كنفهموا تيبان لنا هذا الشيء بانه تعدي. هذا تعدي. واحد الانسان حط، حنا عارفين القصه كامله. يعني هذا القاضي الا شد القضيه وقراها في ربع ساعه راه غلط، راك انت غلطتي، راه ما خصهاش هذا الشيء، خصو يتقرا من الاول وتشافوا الفيديوهات من الاول ودار دراسه ديال الاقراص كلها اللي تحطات من الاول باش يبان الحق ديال هذه السيده. هذه السيده ما عمرها سباتو، ما عمرها تهكمت عليه، ما عمرها سبات ليه الام ديالو ولا الزوجه ديالو ولا ولادو ولا عائلته ولا حتى شي حاجه، بالعكس عمرنا شفناها طلعت في القناه وسبات. حرضت شي واحد الدليل، ما كاينش دليل نهائيا. والدليل راه قالت البارح، قالت لك ما جابوا حتى شي دليل. شنو هو الدليل ديالكم؟ وقالت لي واحد السيده، ما كاينش هادشي. القضاء ما فيش، قالت لي واحد السيده فيه اعطيني ما يثبت، ما كاين حتى شي حاجه. ولكن البارح ابانت هذه السيده امام الجميع، امام جميع المغاربه في منابر اعلاميه بانها على حق، طلعت صوت وصوره امام الجميع. وهذا ان شاء الله سيحرك ادوات لم تحرك من قبل لنصره هذه السيده ويعطيوها الحق ديالها بالقانون. بطبيعه الحال ما كنطلبوش فيها تدخلات بالقانون، وان شاء الله وغدا سيكون فاصلا وستكون الرصاصه التي ستكون قاتله بالنسبه لدخيله، لانه تيطلع وتقول بان عندها 5 سنين نافذه. لا ماشي نافذه، عندها 5 سنين باب ديال الخروج، ماشي نافذه. والتاهد نافذه ما عرفتش شنو المعنى ديالها. يعني جهلكم سيدرس مستقبلا في بعض الجامعات الاثيوبيه ولا الصوماليه ولا شي بلاصه اخرى، لان هادشي اللي كتقولوا راه ما كيدخلش للعقل. وتحياتي لهذه المراه، تحياتي لهذه المراه اللي هي الاخت اورغانزا، اللي كان نقولوا لها بان نحن معك وندعم ونتضامن معك في كل ما انت فيه. الله ينصرك، الله ينصرك، والله ينصر الحق. وحنا في بلد الحق والقانون، والحقيقه غادي تبان نتمنى من الله سبحانه وتعالى انه ينصرك غدا وتاخذي حقك من هذا السيد، تاخذي حقك من هذا السيد، لانه هو اصلا هارب وعارف راسو واش داير ويتوسل وكيطلب في الخاص. وحنا كلشي هادشي عارفين، انا ما كنبغيش نتكلم بزاف، ولكن هادشي كلشي الناس عارفينه بانه كيطلب على اساس ان تكون تنازلات. والله العظيم الا غنقولها لك انا من هنا، والله العظيم الا مصيرك السجن، وسيكون سجنا طويلا، لانك ما بغيتيش تعتبر، ما بغيتيش تنزل مازال من هذاك البغل اللي انت كتظن بانك فارس وتناضل. انت راك طالعه فوق بغل وكتظن بانك راك فارس. لست فارسا ولا بطلا ولا اي شيء، انت هارب من العداله، انت هارب من العداله. والدليل هو شوف روح، شوف كيف وليتي، شوف الشكل ديالك كيفاش ولا. بقى معك حتى واحد، اللي بقى معك كلهم كيتمنحسوا عليك، كلهم تيقلبوا على المشاهدات. بقيتي وليتي بوحدك. ملي كنا كنصحوك وتنقولوا لك دير عقلك، راه دوله هذه، راه ما غاديش تقدرش على الدوله، دير بعقلك. خلينا نمشيو نطلبوا نبوسوا للدين على قبلك، وان شاء الله نجيبوا لك التنازلات ونجيبوا لك. عقلتي ملي كنت كنقول لك هذا الكلام، كنتي كتقول لي انت ما عارف والو، انا راه غادي نركعهم وغتجي عندي الدوله وغادي تجلس معايا وغادي يطلبوا مني المسامحه. تفضل، ها المسامحه، ها هي الان. ها انت الان وليتي كتطلب وكتبوس في الدين. شتي وليتي كتطلب وكتبوس في الدين على اساس انك تدخل فين؟ تدخل الوطن ديالك.
المغاربه كلهم كيدخلوا لبلادهم. ها مروان دخل لبلادو، ها مروان دخل لبلادو من بعد 7 سنين ديال المشاكل وديال المعاطيه وديالها، هو الحمد لله مشى عانق امه. انا كون ما عطيتك هذيك الفكره ديال سير العمره، هو ما كنتي لحد الان ما كنتيش غتشوف الام ديالك. انا من اعطاك هذه الفكره، ولكن ما ندمتش عليها، لان صيفطت لك شي بلاصه على اساس انك ترجع واحد الانسان محترم وترجع وتغير المبادئ ديالك والمواقف ديالك وكذا، ولكن ما صدقتيش. اذا فمرة طيحات بك الارض، مرة بينات الحقيقه ديالك، مرة عرات وبينات التبان ديالك، فهمتيني؟ بينات التبان ديالك. اللي ما عرفش ما معنى التبان يدير جوجل وغادي يعرف. تحياتي لكم خوتي خواتاتي. نقول لكم ما تنسوش ديروا لايك لهذا الفيديو، التعاليق ديالكم كلها مطلوبه، الا شي واحد الا سب ولا شي حاجه راه غادي نحيدو بطبيعه الحال. اي واحد عنده شي سؤال يسولنا نجاوبوه، ما كاين حتى شي مشكل. كنشكركم بزاف على الحضور ديالكم، كنشكركم على اللايكات ديالكم والتعاليق الجميله اللي كتكتبوا لي. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.